أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पेज नहीं नजर आ पेज स्टिल नहीं नजर आ हाँ जी, अब नजर आ गया। यस أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم همت طائفتان منكم أن تفصل والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولا قد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة قادمون منزلين منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمديكم ربكم بجمسه آلاف من الملائكة
مسومين. مسلمين. وما جعل الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم إبهم قلوبكم به. قلوبكم به वमन ज्वाइन करना है इसको नून के साथ। वमन नस्रु। वमन नस्रु